الاهلي يصعق الزمالك بكهرباء ويخيفه بالمخيف محمد شريف. مبروك فوز النادي الاهلي على الزمالك بثلاث اهداف. قبل اي حاجه اعمل لايك واشتراك في القناه، خليك اهلاوي اصيل. الاهلي نزل بطقم ليفربول الجميل دوت اللي احنا شايفينه احمر في احمر، اللي وشه حلو علينا الحمد لله، ولعب شوط في الاول مش حلو خالص. القمه كانت تعتبر قمه الخوف في الشوط الاول. الفرقتين كانوا مش حلوين تماما، كل واحد كاشش من التاني، كل واحد خايف من التاني ان هو يعني يبكته. انا قلت كده والله العظيم امبارح، عملت زي شورت كده فيديو وقلت ان كولر ما ينفعش يفتح الملعب ويهاجم، وفعلا كولر عمل كده، بس كان في تحفظ شديد قوي. يعني الزمالك كان خايف مننا بزياده، كنا ممكن نستغل الفوز ده لو ضربناه على نافوخه في الاول بجون، والتاني والتالت اديك شفتوا الشوط التاني حصل فيه ايه. يعني الاهلي لو كان جاب في الجون في اول دقايق كان ممكن الماتش ده يخلص سكور 20-0 بقى 10-0. عد الزمالك حالته وحشه جدا جدا. الزمالك كان مرعوب حرفيا من الاهلي. فيريرا كان مرعوب حرفيا من الاهلي. فيريرا بيتلكك، عاوز يمشي باي طريقه. الزمالك كان حذر جدا، والاهلي كمان كان حذر جدا. الاهلي كان بيحاول ان هو يعني يتحفظ. اللقاء طبخ على نار هاديه ببرود سويسري. الاهلي هو اللي تحس انه كان بيدخل الزمالك في الجيم، كان كولر كان عايز الزمالك يهجم عشان يكشف دفاعه الضعيف والهزيل والاهلي يفرق بسرعات. لكن المفاجاه ان لعيبه النادي الاهلي ما كانتش اساسا عندها نفس تلعب، مش عايزه تجري، مش عايزه تعمل السرعات. وده فعلا اللي قاله ما بين الشوطين كولر للعيبه، قال لهم لا لازم يعني نتحرك ونعمل سرعات ونخش في دفاعات الزمالك. ولان كان في الشوط الاول ميس باص كتير، وتحس ان لعيبه الاهلي كانت مركزه زياده قوي وشايله الهم قوي وعامله يعني ايه خاطر قوي ان هي ما تتغلبش في الماتش ده قبل كاس العالم للانديه. يمكن كولر ادى تعليمات غير كده، لكن اللعيبه فعلا كانت قلقانه وخايفه، لان فعلا انت تحس ان اللعيبه كشه. استحاله المدرب يقول للعيبه كشوا كده. مفاجاه كولر صراحه ان هو لاعب خالد عبد الفتاح ولعبه قلب دفاع. انا بتاسف لخالد عبد الفتاح، انا قلت قبل ما خالد عبد الفتاح يجي يعني مش ده الصفقه المنتظره، مش ده اللي كذا، مش ده اللي كذا. صراحه ابهرني. ده لعب ماتش اهلي وزمالك يا جماعه، ماتش اهلي وزمالك يعني اعلى مستوى. لعب قلب دفاع وهو اصلا في الاساس بيلعب يمين، باك يمين مكان محمد هاني. لا احنا الحمد لله اكتشفنا قلب دفاع، يعني كده الحمد لله قلب دفاع كده. كنا عاوزين مدافع اهو خالد عبد الفتاح، ولعب حلو جدا. بيتاخر شويه في الكوره، يعني بيتاخر سيكا في الكوره ان هي تطلعها اكتر من مره تحصل، لكن يعني 90% مستواه يعني 9 من 10. حاجه روعه يعني. برضو الحق يتقال، امام عاشور بغض النظر عن اي تصرفات بيعملها، لكن في كرة بتاعت حسين الشحات لما وقع طلعها بره، لعيبه الزمالك زعقت له، لكن هو كان محترم في النقطه دي. كولر كان عنده صبر رهيب جدا. اللقاء كان متكتف جدا في الشوط الاول. كرة ضيعها قفشه في الدقيقه 18 ما تضيعش، كانت ممكن تفك الدنيا وكانت تخلي الزمالك يسخسخ خالص، لكن ضيعها بطريقه غريبه قفشه. في الدقيقه 26 برضو مدحت شلبي بيقول لك في كرة فيها تسلل مليون في المية. وكرة يعني انا شايفها مش تسلل، يعني حتى ممكن يبقى على الخط واحد او كده، لكن هو عشان على الاهلي او الاهلي يعني الكرة كانت من الاهلي تسلل 100%. مش عارف مدحت شلبي عاوز ايه. شناوي انقذ تسديده دونجا كانت ممكن تغير الليله، هو ده اللي كان الزمالك عاوز يجيب جون وينام عليه. الحمد لله ان الكره دي الشناوي كان متالق فيها وحشه. شناوي هو ده الشناوي اللي احنا نعرفه طلعها. في الدقيقه 35 الزمالك بقى انشط شويه وبدا ان هو يعني يسيطر، واللعبه بتاعت الزمالك بدات ان هي الله احنا خايفين ليه، ما الاهلي هو عادي اهو. يعني لعيبه الاهلي هي اللي حسستهم بكده. طبعا المباراه كانت باينه قوي ان هي كولر بيقول لعيبته اتقال تاخد حاجه نظيفه. كولر واضح يا جماعه الخطه دي لعب بيها كذا مره، لعب قدام بيراميدز، لعب قدام الزمالك في كاس السوبر، هي دي خطته. اهدى واتقل والصبر حلو، والصبر حلو قوي قوي، وفي الاخر هتقدر ان انت ان شاء الله تترجم فرصك. في برضه حاجه كمان ان مدحت شلبي بيقول لك كرة كده كان رامي ربيعه بيزعق فيها الحمد فتحي، بيقول لك ما بيحصلش عندنا غير فيها بس في مصر ان اللعيبه بتلبس اللعيبه اصحابها وتقعد تزعلهم قدام الجمهور. بره في اوروبا يعني واحد كبير في يعني اللي هو زي رامي ربيعه وكابتن يعتبر كابتن النادي ادى تعليمات لحمدي فتحي وزعله يا عادي، ما هي كوره كده، ما هي كوره كده يعني عادي ما فيهاش حاجه. الناحيه التانيه بقى لعيبه الزمالك ما برضو اكيد بيزعقوا. ما طب لما زعقوا لامام عاشور عشان طلع الكوره بره، قلت هما ازاي زعقوا لامام عاشور، ازاي بيقولوا؟ لكن برضو على الاهلي حاجات غريبه بتحصل من تحت لتحت كده. لو ركزت الناس ما بتركزش فيها، بس لو ركزنا فيها تحس ان في تحفز غريب ناحيه الاهلي. الحكم برضو كان عامل حاجه غريبه قوي كده في كوره لحسين الشحات، دخل امام عاشور خدها الكوره وعمل زحلقه وما حسبش فاول، قلنا اوكي خد الكوره. الشوط الثاني محمد هاني عمل نفس الكوره مع امام عاشور اتحسبت فاول على الاهلي. لكن عموما الحكم يعني ما كانش ما عملش حاجه قويه قوي ممكن نقول فيها يعني لوم عليه جامد. لكن اهو بالتحكيم الاجنبي اهو، الاجنبي ادي الاجنبي اهو، ادي التحكيم الاجنبي. ها فين فين الزمالك عشان في تحكيم اجنبي؟ خلي اللي بيقول لك ايه احنا بالفار احنا بنكسب، الفار من ساعه ما دخل احنا بنكسب.
ادي تحكيم اجنبي اهو، هو ده التحكيم الاجنبي. مع بيراميدز مارشينياك، مع الحكم سلافكو الزمالك 3-3. الاهلي بالتحكيم الاجنبي بياخد حقه الحمد لله، بيكسب. العفاريت فين؟ العفاريت شغل العفاريت، احنا بتوع شغل العفاريت، احنا بتوع شغل جن وعفاريت احنا. هتقولوا بقى جن وعفاريت برضو الماتش ده، الثلاثه دول. هو بالنسبه لهاني سليمان مفوت الماتش ودخل الاجوان في الاهلي. احمد الشناوي فوت الماتش ودخل الاجوان لا. محمد عواد برضو مفوت ودخل في النادي الاهلي 3. اللي بيتكلموا انتوا سموحه فوت لكم، واحمد الشناوي فوت لكم بيراميدز. دول 3 ودول 3 وانتوا كمان 3، يعني كلكم داخلين في نادي الثلاثه. كل عواد برضو فوت، ولا لعيبه الزمالك فوتت، ولا فيريرا هو اللي فوت لنا المره دي. المهم الشوط الثاني بدا الاهلي تحول في الشوط دوت، ابدع امتع. كولر ادى التعليمات للعيبه بقى، لا لازم نلعب كره بسرعه، لازم الميس بس يقل ونلعب كورتنا السريعه. لعيبه الاهلي الشوط الاول حاجه، لعيبه الاهلي الشوط الثاني حاجه تانية خالص. انا كنت بقول ان في الشوط الاول الاهلي لعيبه فيه كتير بره الفورمه لا، اللعيبه في الفورمه وكل حاجه، بس هي كانت متكتفه خايفه، خوف كان ماليها، خايفه مش خايفه مزالة، خايفه تخسر قبل كاس العالم للانديه وتزعل الجمهور، شايلين هم الجمهور. لا الشوط الثاني بقى اللعيبه كلها كله زي الفل، من اول الشناوي لحد كهربا كله زي الفل، كله زي التحولات سريعه. وقدرنا ان احنا يعني نبين قد ايه بنلعب حلو. احمد عبد القادر هو بس يعني كان شويه يعني حاسه يعني في ماتشات القمه ما بيبقاش قوي، بس ما اقدرش اقول ان هو كان وحش. حمدي فتحي واختراع اسمه حمدي فتحي. هو حمدي فتحي ده ايه يا جماعه؟ انا عايز اعرف حمدي فتحي ده ايه. يعني هو 6؟ طب هو 8؟ طب هو 10؟ طب هو 9؟ طب هو 7؟ طب هو ايه؟ ولا بيلعب ورا في الدفاع؟ ده ناقص يقف مكان الشناوي يا جماعه. حمدي بيلعب مساك حلو، ويلعب ليبرو حلو، ويلعب 6 حلو، ويلعب 8 مكان السوليه حلو، وبيلعب ضربات راس حلو، وبيعدي الكره ما بين محمد عبد الغني حلو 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 حلو، وبيحط الكره بدماغه يريحها الكهرباء عشان في مركز 10 كانه قفشه حلو، وريحها لعلي معلول عشان يعرض محمد شريف حلو. حمدي فتحي ده ايه؟ حد يقول لي حمدي فتحي ايه؟ ده اختراع يا جماعه، اختراع يا كوتش. حمدي فتحي ده بيلعب في كل مكان. طب اليو ديانج ده ايه؟ اليو ديانج ده ايه؟ ده مفتري ده، الله اكبر عليهم، اللهم بارك عليهم. اليو ديانج يرجع يغطي مكان علي معلول في الشمال، اليو ديانج يلعب 6 ويقطع كل الهجمات وصداده ويقش ما شاء الله. اليو ديانج يلعب 8 مكان عمرو سوليه ويقدر يخترق ويعدي ويفوت ويقدر يعمل بينيات برضه. اليو ديانج بيعمل كل حاجه في الكوره ما شاء الله، وحمدي فتحي بيعمل كل حاجه، بس حمدي فتحي حريص شويه عن اليو ديانج، وضربات الراس احسن من اليو ديانج. لو اليو ديانج ده بيلعب ضربات راس ورجليه حلوه ومظبوطه على المرمى يبقى حاجه اختراع، انما حمدي فتحي واليو ديانج ايه ده؟ ما شاء الله، الله اكبر الله اكبر. الشوط الثاني حاجه تحفه، وخصوصا حمدي فتحي مشارك في الثلاث اجوان، واحده رايحه الكهرباء بالدماغ، وواحده ثانيه رجعها يعني كان عاوز يلعبها لشريف وحظه حلو خبط فيه وراحت لشريف، والثالثه عداها ما بين رجلين محمد عبد الغني وعملها لعلي معلول عرضيه لمحمد شريف. حمدي فتحي رائع رائع رائع. كلمني بقى عن معلول وجمال معلول وحلاوه معلول وايه ده؟ ومحمد هاني ده ايه يا محمد يا هاني ده؟ ما شاء الله عليك، الله اكبر. صالحتنا اهو، ده الصلح يا هاني، اهو ده الصلح. حسين الشحات ممتاز، حسين الشحات برضو شارك في الهدف الاول اللي اتلعب لكهربا. خالد عبد الفتاح مش غريب يا جماعه، كانه مولود في الاهلي. مروان عطيه نفس الكلام ما شاء الله. كنا نفسنا نشوف كريستو عشان يندمج بسرعه، لكن الماتش ما كانش مستاهل ان كريستو ينزل. هدف كهربا الاولاني يعني جمله حلوه من الشحات لعلي معلول، قصدي لحمدي فتحي الكهربا. كهربا صالح الناس، صالح نفسه، سكت كل الناس اللي بتتكلم، كولر كسر كل الثوابت. شارك كهربا اول مره قدام سموحه بعد غياب، وفضل اعترض وساتر ربنا، والاهلي بيلعب وبيكسب بستر ربنا. يا فضل النهارده كل حاجه ماشيه بستر ربنا. النهارده برضو كولر حزيز يا فضل، كولر حزيز. رضا عبد العال يعني اللي كنت امبارح تقول عيان بيزق ميت، عيان بيزق. طبعا المثل مش كده، المثل بيبقى اقبح من كده، بس بقول لك ايه، لا ده بيفهم ولا بيفهم على فريرة وعلى كولر. عيان بيزق ميت، عيان بيزق ميت يا رضا عبد العال. والله مش عارف مين العيان ومين اللي ميت كرويا. واحد مين عيان في دماغه ومين ميت تدريبيا، مين هبط طنطا لدرجه تانية. انت بتتكلم على ايه؟ يعني المفروض اللي ينقد ده يا جماعه يبقى في مستوى الراجل اللي بينقده، لكن انت خدت طنطا وهبطتها. كولر عيان وفريرا ميت، ليش اقول اللي انت عاوزه في فريرا، لكن كولر عيان. طبعا النهارده تلاقي لك حظيظ ولاش المهاره ولاش يا جماعه. في حاجات بتحصل في الملعب، اللي يسمع المفروض ما يسمعش رضا عبد العال، للاسف هو ترند يعني. يسمع للناس اللي زي احمد عز ولا زي تامر بدوي. النهارده احمد عز بيقول لك كولر خلى اليو ديانج يرجع يغطي، وتشوف فعلا اليو ديانج فعلا بيرجع يغطي على علي معلول. يعني شغل مدرب. كولر النهارده قال لك محمد شريف انا بشتغل معاه،
انا بشتغل معاه وفرجته على اهدافه. ها، الناس تقول لك ايه؟ طلع في المؤتمر الصحفي وقال انا مش مقتنع بالمهاجمين. وازاي؟ طبعا فضل وامثاله ورضا عبد العال وامثاله، كل اللي هاجم كولر ازاي يقول كده؟ هو اللي احبطهم؟ هو لا، هو استفزهم. هو راجل عاوز يستفزك، عاوز يخليك تطلع احسن ما عندك. قال كده وفي نفس الوقت شغال معاك تدريبات تخصصيه وبيجيب لك اهدافك تتفرج عليها ويقول لك بص انت كنت عامل ازاي. مش دي ناحيه نفسيه؟ مش ده تحضير نفسي؟ ها يا متعلمين يا بتوع الاستوديوهات التحليليه. قال لك انا النهارده خرجته من الحفره لان انا خليته يلعب بعد ايه؟ بعد ما كهربا جاب جون، وبعد كده ما كانش فيه ضغوط عليه فنزل فابدع عشان هو مش مضغوط. الراجل حطه في دماغه، واكيد حاطط شادي حسين في دماغه، واكيد عاوز يرجع الناس دي لمستواها. اطلعوا انتوا بس منها. ها، لكن كهربا لعيب دولي فيتحمل الضغوط. شوف ما شاء الله عليه كهربا تحمل الضغوط. انا قلت ما يبداش بكهربا لكن عشان الاستفزازات، لكن كهربا ما شاء الله عليه اتغير النهارده، ما قابلش استفزازات خالص وهادي، وكان بيهرج مع بعض لعيبه وكان بيكلم فيريرا وهرج مع فيريرا. لا، النهارده كهربا حاجه مختلفه، وعوده كهربا كانه صفقه جديده ما شاء الله. ومالكوش دعوه ندفع الغرامه ما ندفعش الغرامه عشان تقولوا ايه صفقه جديده، طب ما تدفعوا الغرامه، مالكوش دعوه، احنا احرار ندفع او ما ندفعش، احنا احرار. لكن بص صبر كولر وعلى محمد شريف ورجعه تاني الحمد لله بعد ربنا لمستواه. والموضوع مش اللي هو بس يعني بيحبطه، لا هو كان عاوز يستفز اللي جواه عشان اللي جواه يخرج. تغييرة قفشه عجبتني قوي بنزول مروان عطيه، كان ده وقته. والاهلي كده كده عنده حمدي فتحي بيعرف يلعب مكان قفشه، ودي هنجيب يلعب مكان قفشه. يعني الاهلي ما كانش عنده مشكله في المركز دوت، لكن كان لازم يقفل وسط الملعب لان الزمالك بدا يتهور وكان عاوز ان هو يعني يعمل اي حاجه. برضو في يعني كوره كده جت في ايد رامي ربيعه، قال لك دي ضربه جزاء. لا الراجل مش مكبر الجسم ده، هو كان حاطط ايده ناحيه بطنه، فكده كده لو ايده اتشالت كده تخبط في بطنه، فما فيش مشاكل يعني. برضو شوف الروح اللي بين كهربا وبين شريف. شريف قال لكهربا لما جاب كهربا جون، شريف راح له. ولما شريف بيتبدل مع كهربا، كهربا قال له هتجيب جون. هي دي روح النادي الاهلي. السر في الاهلي في غرفه الملابس. اللعيبه بتاعت الاهلي بص روحها عامله زي مع بعضها. شادي حسين نزل، كريستو نزل لشريف بعد ما جاب الجون. لما كهربا كان راجع من الايقاف كلهم نزلوا له. شريف لما جاب الاجوان كلهم راحوا له. كهربا اللي كان ماسك التيشيرت مع شريف بتاع 50 جون والاثنين بيلعبوا في نفس المركز. هي دي غرفه خلع الملابس. بص علي معلول ويقول لك اهم ماتش اللي جاي بتاع بنك الاهلي مش كاس العالم للانديه. هو ده اللي بيخلي النادي الاهلي الحمد لله يكسب، وهو دوت اللي بيخلي النادي الاهلي يعني يبقى دايما الحمد لله يعني حاجه تتحسد وحاجه الناس كلها تتمنى تبقى زيها. آه، احمد عبد القادر برضو يعني في سنه بنج كده شويه. حتى حمدي فتحي زعق له في كوره كده كانت تستطيع ممكن ترد علينا الجون. كانت لقطه حلوه من حمدي فتحي. ان حمدي فتحي من اللعيبه الرجاله قوي وانا بحبها جدا جدا جدا، وبتبقى فايقه بتبقى حاجه عظيمه. اخيرا عايز اقول ان فيريرا بعد ما الماتش خلص طبعا كده كده ما حضرش المؤتمر الصحفي، وهو كده كده ما حضرش المؤتمرات الصحفيه، لكن راح سلم على كولر وضحك وهزر مع لعيبه النادي الاهلي. طبعا انت مغلوب 3 وما بتحضرش مؤتمرات صحفيه، تروح تعمل كده انت كانك بتستفز اداره الزمالك، بتقول لهم مشوني مشوني. اداره الزمالك طالعه تشتم في كهربا ليل نهار، تروح انت تكلم كهربا وتضحك معاه. اداره الزمالك بتقول الاهلي بيلعب بالسحر والعفاريت والشعوذه وبيشتموا في الخطيب ومش عارف كده، تروح انت تهزر مع لعيبه الاهلي وتضحك مع كولر وانت اصلا ما بتحضرش مؤتمرات صحفيه، كانك عايز تقول لهم مشوني انا عايز امشي. لو بسمعوني لحد هنا انتم اعظم جمهور واعظم اخوات، انتم مش جمهور انتم اخوات واحسن ناس. ويا رب دايما من الفرحه الفرحه الاهلي هو مصدر السعاده وسر السعاده بتاعنا. صلوا على الحبيب به الدنيا تطيب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وسع احنا الشياطين حضر الاهلي يا بني ادمين ستنا مسمع يلا للصين.